اللي يزيد يخرب فيا، اقسم بالله je dis tout de A à Z، نهضر من A ل Z. Dernièrement الشعب كاع دار عليا انا بلي انا اللي ما نسواش، بلي انايا اللي je sais pas واش تبعت باش خليت داري وخليت سمع ويتمت ولادي، alors que non، ولادي الحمد لله ما راه خاصهم والو، وراني انا قايمة بهم وحدي وحدي. Donc معناتها وحدي وحدي، je fais tout وحدي، d'accord. انا طلقت صافي 9 اشهر، عباك رانا عايشين في فيلم تركي ولا سوري ولا هندي ولا ما فهمتش. Donc انا طلقت مور هذيك الحياه، c'est ma vie privée. انا نبغي نتزوج، نبغي ما نتزوجش، نبغي مش عارف نلعب basket، نبغي حياتي وانا فيها حر. ولا علينا، bon ماشي ندخلوا في هذه الهضرة parce que دخلنا في هذه الهضرة هذيك ثاني تاع الصحراء. ولا علينا، غادي نخاف غدا ولادي يتكبروا يشوفوا la vidéo كاع يحسبوا بوهم مهبول. Non mais نقطة تاع انا قايس ولادي وسامح في ولادي وما نعطيش ولادي، عيب كبير هذه، اقسم بالله لا عيب كبير. Voilà la preuve، هايلة مور هاد la vidéo. Voilà، شوفوا بعينيكم معناهم. وصيتك باللي حاجة كي توصل لي l'image تاعي surtout بالكذب، حاجة كي توشي لي surtout في la carrière تاعي، ما ندير اللي كاع ما نعرفكش وما نجملش عليك. بصح نهضر بصح، كيفاه ما عنديش بزاف، جيت قاريت سلت 5 ملايين، عاد النفقة شحال يمدو 400 400، صحتهم 5 ملايين. وما قبلها ثاني وين ما تحقي ترسلي لي: الو محمد، ما عنديش دراهم للدراري، نرسل لك ونجيبهم لك تما. Des fois نكون نهضر معاك نجيبهم انا، des fois ما نكونش. وما عندهاش بزاف عيطتي لي قلتي لي خاصهم la télé، قلت لك واحد نهار الحد يدخل السيد نرسلك عنده ريكوبيريها. Bon، عندك مشكلة مع شيره ولا تحرحرتي منها ولا parce que ما نعرفش بيناتكم ولا انا تكذبي وتروحي تقولي بلي ما يصرفش على ولاده وعلى صالح، ماشي حرام عليك؟ ماشي عيب عليك؟ ماشي نخرج دروك نهضر ويجباني والو كاع. انا ال niveau dépassé صاحبي، كبري شوية ولا بالك انستغرام طفالك. البارح انا كي قلت لكم راني متكلفه بولادي وحدي وحدي toute seule، ça veut dire راني وحدي وحدي صح toute seule. وصح قلت لكم راني في بلاد غريبة وما كان ما عندهم لا فاميليا لا genre، متكلفه بهم وحدي. À aucun moment هضرت على المصروف، à aucun moment قلت بلي المرحوم ما يصرفش عليهم، à aucun moment قلت، j'ai rien dit. دوكا des 20% 30% اللي حب يهدر حاجة يهدرها، حب يكذب ولا يقول حاجة يكذبها ويقولها. انا de toute façon راني صفيت رقبتي. J'ai pas dit que، parce que j'ai pas dit que انت ما تصرفش على ولادك، non، انا هذه ما قلتهاش. دوكا تحب تهدر اهدر وقول، يسهل عليك، on n'est pas des gamins.